السلام عليكم، شلونكم؟ حلا اليوم هو حلا ليالي لبنان، من الحلويات السهلة والأهم من هذا كلش طيبة. المكونات والمقادير كلها حتكون مكتوبة أسفل الفيديو. خليت حليب سائل وعليه سميد وشكر، بس هالثلاث مكونات خلطتها كلش زين قبل لا أشغل النار، وبعدها شغلت النار إلى أن تبدي تثخن. راح أخلي فانيلا ومي زهر، ممكن مستكة حسب المتوفر عندكم. من بدت تطلع فقاعات على الوجه معناتها صارت. خليتها بقالب، أعوفها تبرد ساعة ساعتين، كلش عادي. هسه راح أبدي أسوي قشطة الحلويات: نشا وحليب باودر وشوية شكر، شوية فانيلا ومي، وراح أخلط هالمكونات على البارد، وبعدها أخليها على النار إلى أن تثخن. آخر شي أخلي عليها علبة قشطة. طبعا هالحلا اللي أنا سويته تقدرون تكتفون وتخلون على وجه مالته بس قشطة عادية، يعني أي نوع قشطة، ما تستخدمون هذه القشطة اللي أنا سويتها. بس أنا سويتها همين حستفاد من عندها لهذا الحلا، وهمين استفاد من عندها إنه حشي بقطايف أو ممكن يزود الست. يعني أنصحكم إنه تسوون هذه القشطة وتقدرون تحتفظون بها بالثلاجة. زينت الوجه بشوية فستق والورد المحمدي، وتتقدم باردة تجنن. أتمنى عجبتكم. طبعا تقدرون تخلون على الوجه شوية عسل أو ممكن شيرة، يعني حسب الرغبة، وبس.